سلام زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم la vidéo تاعي كامل امانين. j'espère صحتكم كامل لاباس واموركم بخير. انا ça va الحمد لله. أزول فلاكم كيف تسلم، j'espère اخليك تكوني ça va صح تكوني bien. سلام اكتب في la vidéo بخير ويا خير. نرحب بكامل المشتركات الجداد اللي انضموا للقناة، نقول لكم ألف مرحبا، منورين القناة. وتاني بلا ما ننسى المتتبعات الوفيات اللي تبعوني ديما، اللي كانوا معايا من اللي حليت القناة. نقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم تاعكم، على التعاليق ديالكم المشجعة والإيجابية. نقول لكم يعطيكم الصحة وان شاء الله ربي يخليكم ديما وفيات ليا، ما تروحوني هاك ولا هاك. Alors les filles، اختيني عسلامة نكتب la chaîne نو سيكري لان سيكري ديالنا اختيني la chaîne كنت ان شاء الله اختي يعجبك le contenu. ان شاء الله ما الا يعجبك تدوتو ثرا l'encouragement، جمتي des commentaires علي، partagez مثل la vidéo avec vos amis اكي مور la chaîne، وخمتي like نا j'aime. Alors اليوم البنات جيتكم بروتين جديده، روتين هايلة اكيد راح تعجبكم. روتين فيها شغل فيها طياب كما العادة. حبيت هكذا نحفزكم تنوضوا لي كامل، تخدموا شغلكم، تنوضوا تسيقوا كامل الدار، تفحفحوا الحالة. على بالي نتوما تحبوا التحفيز، تحبوا الواحد لازم ينوضكم بالدرع باش تنوضوا تخدموا شغلكم. donc حبيبتي هنايا la première des choses اللي درتها القهوة تاعي، طيبت قهوة الله الله. خرجت هكذا للجنينه، كان الجو هايل هايل. خرجت هكذا باش نستمتع هكذا بالشميسه، ما كانش vraiment الشمس بزاف، كان الحال هايل. Alors نمشي كنت sport فنجان القهوة الله الله غماسي داك كانت يبغى الخطر بوحتر برا إلا يحي the top يحمارة وسمضارة إلا كان. donc روحو على jardin كيكي وقت ديالنا اما الرحمة. voilà ذاك ميك فيها كلي روح سوا كلي فيني اللي وقت وقاني وخام avant ما تبدو شغل. نشرو شوية كي كرا les points في الطاق، donc toujours ما دلي الطاق كي تاكا ستامن. voilà كي comme ça تغار يعني سوا ستفكان كي ناس تفك مارثيو، donc toujours تستمن. donc كيما قلت لكم البنات، كي شربت كامل قهوتي رحت حليت كامل الطواقي تاع الدار هكذا باش تتهوى وتدخل الطاقة الايجابية، وسقيت كامل هادوك les pots اللي فوق الطاقة. و bien sûr البنات على بالكم شغل تاع tous les jours، نغسل المواعن، نسيق la salle de bain، نمسحها كامل، نسقم الفراش تاعي، نشعل la machine et tout. هذا c'est pas la peine باش نعاودو à chaque fois، على بالكم كامل به. ما حبيتش هكذا تديكوتي ولا ندير la même chose à chaque fois. donc هنايا كي كملت كامل مسحت كامل الدار، فرزت كامل الحالة، ومن بعد جيت هنايا للتسييق هكذا رويت كامل الدار. ما جوزت على les chambres parce que les chambres يا البنات ما نقدرش نحط عليهم الماء بزاف، sinon راح نحصل، ما نقدرش نخرج كامل هادوك الماء. donc هادوك les chambres نجوز عليهم غير بالنشاف، اما le salon وال couloir et tout مع الكوزينة نغسلهم هكذا من داك نجوز بال balai وال frottoir نحكهم كامل. Alors البنات بين قوسين حبيت نريبوندي على واحد الفئة، vraiment كي نقرا هادوك les commentaires مخي يحبس. Vraiment des fois ما نريبونديش، بصح حبيت نقول نوصل هاد le message. شوفوا البنات، كاين واحد التعاليق يلحقوني يقولوا لي نجاة وين تحط الماشينه تاعك. Bon، ماشي ال problème ماشي في السؤال، هما على بالهم شافوها بلي راني حطيتها في الصالون، بصح حابين يقولوا زعما ما فهمتش واش معناتنا واش معناتها. شوفوا البنات، انايا كي نحب نخدم يا لو كان نحطها في la chambre تاعي ما على باليش، المهم انايا نخدم. المهم c'est pas important وين نحطها، ماشي لازم تكون عندي اتولي ولا تكون عندي chambre كبيرة ولا، انايا المهم نخدم. هذا مكان يا ربي لو كان نحطها في même في la chambre تاعي ندير courage نحطها normal عادي، ماشي كامل problème. يا اخي l'essentiel الخدمة ماشية، راني نخدم الحمد لله، sinon c'est pas important كامل وين نحطها. Pour l'instant راني حطيتها في الصالون pour l'instant. ان شاء الله يا ربي في الايام الجايين ان شاء الله ندير لها التاويل. Alors البنات، هذه هي، حبيت نوصل لكم ال message لكاع اللي راهم حابين يخدموا. يا اختي، même si ما عندكش l'espace، même si ما عندك وين تحطي الدوزان، اخدمي، ابداي، ما تستنايش وتلقاي سبايب تقولي كوزينتي صغيره، تقولي ما عنديش وين نحط هذه، ما عنديش l'espace. اخدمي اخدمي، l'essentiel ابداي، ومن بعد تدخلي دراهم، ان شاء الله تديري التاويل لعمرك. إيه، حبيتي تخدمي الكاطو، ما عندكش le four spécial، ابداي ابداي، خدمي بال four العادي، ومن بعد ان شاء الله كي تدخلي دراهم تشري spécial باش تطيبي فيها. Donc هذه هي البنات، اللي حاب يخدم jamais يشوف في هادو les détails، المهم يبدا ويخدم والرزق على الله. لهنايا البنات، imaginez شريت هذيك la margarine تاع التوريق، شريتها زعما لرمضان، شفتوها في القضية نتاع رمضان، بصح والله ما استخدمتها tellement ما عنديش الوقت بين الخياطة بين الطياب et tout، donc خليتها قعدت لي هكتاك. قلت اليوم والله خير راح ندير ال courage هكذا باش نبريباريها. Donc هنايا البنات، بالنسبة للوصفة حبيت نشاركها معكم parce que vraiment خرجت لي هايلة وتاني بزاف بزاف سهله، في دقيقة واحدة تكمليها. Donc هنايا البنات، بالنسبة la recette، هنايا عندي كيلو تاع فرينه وزدت لها شوية تاع الملح مع 2 ملاعق كبار تاع الخل، الخل الابيض ولا الخل العادي، انا استخدمت هذا العادي، ومع الماء بارد. Donc نخلط كامل كلش ومن بعد نلمها بالماء، هذاك الماء يكون بارد من robinet normal. Donc voilà، نلم كامل la pâte تاعي حتى تولي عندي une pâte هكذا متماسكه. Alors ناوحتد سعيغ داكي أوذيني ال feuilletage بوقت تسعى رمضان ني غاس تخماك زعما سيس الحوايج، mais الله غالب وتستخدم غارا، donc رمي ساكي حق المكتوبيس. Donc دابا تخماض داكي كيلو الفارينة، أني غاس شطوح الملح، سنة جايين تيمقرانين الخل ميهوان نزكواغ شبحان وين ميهوان. أني غاس أمن جماعتي دوكا كيس ومن يصمضن أمن normal هذه سي تفارنين normal. من بعد خدمت كي ميلونجيت كل ما هاد la pâte تطفي مانيس. هنايا البنات، ما تجريوش بزاف la pâte تاعكم. انايا هنايا جريتها شوية حتى زدت لها شوية تاع الفرينة ومن بعد طميتها كامل. Donc voilà، تسقميها كامل هكذا فوق le plan de travail وتحطيها بجيه. الا هنايا بالنسبة للطريقه، على بالي كامل تعرفوا تديروا la pâte feuilletée، ماشي حاجة جديده. Donc بصح انايا شفتها عند واحد شيف، عجبتني الطريقة تاعو، شفتها بزاف pratique وسهله، حبيت نبارطاجيها معكم، on sait jamais راح تفيدكم. Donc هنايا البنات، كيفاش درت؟ قسمت العجينة تاعي على زوج وفتحت هذيك الاولى، فتحتها هكذا على السمك يكون 1 centimètre à peu près، فتحتها هكذا مستطيل، وهذيك الزبدة تاع التوريق قسمتها على زوج même هي وبديت نسكرفجها. Donc هذاك le premier morceau سكرفجتو كامل بهذه الطريقة اللي راكم تشوفوا. Voilà البنات، بعد ما سكرفجت كامل هذاك le morceau تاع الزبدة، نسيه هكذا نوزعو كامل على la pâte تاعي ونبدا نغلقو كيما comme un boudin، نغلقو هكذا نروليه كامل. Voilà البنات، بهذه الطريقة ونحطو بجيه. وهنايا نجبد هذيك العجينة الثانية، نفتحها la même chose ونسكرفج عليها هذاك le morceau اللي بقالي، ومن بعد راح نكمل لكم الطريقة. هاي ليك البنات بعد ما درت la même chose، شوفوا هنايا كيفاش درت هذاك le boudin الاول، حطيته فوق هذيك la pâte اللي فتحتها الثانيه، ومن بعد نرولي كيما الاولى. شفتوا دخلت هذاك le boudin الاول في la pâte الثانيه. Voilà، هنايا ومن بعد نبدا نحلها هكذا بالحلال. Donc voilà، كيما راني ندير نحلها عادي ومن بعد نبليها. Donc voilà، امكي ثوريا تخدمة غلي la pâte ني في سنات ريغ كل وذيني، ومن بعد ريغ le boudin ني داخل après رولي خدو كل. Donc voilà، تفتحو كي la pâte كينو، je vais essayer تفتحها بطريقة هكاكي. Voilà، ومن بعد تبليه كي نخدم la pâte feuilletée d'habitude. Donc البنات، انايا dommage راح لي المقطع وين كنت نطبقها، بصح je pense على بالكم كامل كيفاش الطريقه. Donc نطبق واحد الجهة والجهة الثانية هكذاك واحد trois fois، كيما حبيتي trois fois. Normalement تجيك هايله، بصح الا راكي حابة تجيك مورقه بزاف تقدري تديري حتى 6 دورات. Donc voilà، وهنايا كنت حابة نطيب للعشاء، نحب نطيب هكذا des soufflés ولا des manchons، ça dépend. Donc طيبت هنايا la sauce، درت شوية بصل، شوية فلفله هكذا حمرا قطعتها صغيره، وزدت لها كمية تاع la viande hachée. Voilà، فتحت la pâte تاعي. En tout cas انايا هذيك la pâte كيلو خرجت لي، قسمتها على زوج. Donc وحده طيبتها اليوم ووحده حطيتها في ال sachet وحطيتها في congélateur، نهار اللي نحب تاني نطيب هكذا حوايج نجبدها directement. Donc voilà، هنايا طيبت هادو، ما على باليش واسمهم، ماشي des soufflés ماشي des manchons، خدمتهم هكذا برك. En tout cas خرجوا بزاف هايلين، هذا ما كان. Donc voilà، عمرتهم هكذا بالحشو تاعي وزدت لهم le fromage râpé وغطيتهم هكذا. Donc نياوك تليفي إن la pâte ني كيلو سوفا يد خدمات فرقاغ في يوث ريغ تتسبوا، يوث ريغ congélateur، كي اسمها حوايج غدا نتسبوا الحاجة سيس تدما la veille سجاغ تديكونجلي تخدمها normal. Mais ما الا زعما زكاين الناس لا زكاينة تخمو تجي كان فريجيدير. Donc voilà، خدمة وكذاكي والله ما زرا غيش منسن نفس خدمة les soufflés، نفس جورك شغل les manchons نغ les chaussons، ça dépend. Donc خدمة كاينة كي فارسي راس la sauce ني راني شطوح فرماج ريختني كي كاع le plateau هذا هنا شطوح ثملالت le jaune ني راس شطوح الخلد. Voilà، ديكوري خدنا كي خماس كي دي طريش جينويت juste كان pour la décoration، اري الشطوح نسانوج سفلى. هذيك البنات بعد ما شكلت كامل les manchons تاعي ولا les soufflés كيما تحبوا سموهم، دهنتهم كامل بالبيض، هكذا صفار تاع البيضة، وزدت لها قطرة تاع الخل، وزدت لهم من الفوق للتزيين شوية تاع السانوج، وقطعتهم هكذا بالموس غير للتزيين، هذا مكان. هاي لك البنات les manchons تاعي كيفاش خرجوا لي هايلين هايلين، وهذيك هذيك la pâte جات feuilletée بزاف شابه. وزدت لها هكذا des frites bien sûr، وتعشينا بهم. جاو vraiment top. راجلي بزاف عجبوهم parce que هو يحب بزاف la pâte feuilletée، موالف هكذا ياكلهم برا. قال لي والله غير جاو كيما تاع برا سوا سوا، ما كانش vraiment اختلاف بيناتهم. هذه هي la vidéo تاعي البنات، نتمنى عجبتكم، ولا عجبتكم ما تنسونيش بالدعم، j'aime و partagez الفيديو مع les amis تاعكم. نتلاقاو في فيديوهات جداد مع روتينات جداد.